بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. النهاردة ما إن شاء الله معانا مشكلة بسيطة في الفرن الموجود قدامنا دهوت. الفرن ده مخصص للمخبوزات الشامية والبيتزات والفطاير والحلويات. الفرن دهوت مشكلته عبارة عن إن المية خاصة بالبخار بتنزل من أسفل الفرن، بتبهدل المكان زي ما احنا حضراتكم شايفين كده، وبنستفادش بيها. احنا حاليا دلوقتي فكينا منطقة الشلال بتاع المية الخاص بالبخار، وكانت النتيجة زي ما حضراتكم شايفين إن الشلال اتاكل التنت التحتاني بتاعه نتيجة الأملاح المعدنية الموجودة في المية، لأن هنا بنستخدم مية من حنفية بدون فلتر. زي ما حضراتكم شايفين التنت التحتاني اتاكل، والحوض خاص بالصف أو الأوفر فلو بتاع المية مليان بالأملاح ومردوم زي ما حضراتكم شايفين كده، اتردم واتملى بالأملاح، وما عادش عندي مساحة للمية داخل الشلال اللي هي خاص بالبخار. احنا زي حضرتك شايفين كده نظفناه الكلام ده كله وزلنا الأملاح. طبعا الحجم بتاعها زي ما انتم شايفين ده حجم الأملاح اللي اترسبت داخل الفرن، وده نتيجة إن الناس مهملين في أعمال الصيانة ومبتتمش في ميعادها، وبيستخدم مية عادية مش مية من فلتر ولا حاجة. طبعا كانت النتيجة الأملاح زي ما انتم شايفين كمية كبيرة جدا كده، والأرض متبهدلة بالمياه نتيجة إن الحاجات دي كلها اتاكلت رغم إن هي ستانلس ستيل. الحوض زي حضرتك ظهر أهوت بعد ما شلنا الأملاح منه، ظهر الحوض معانا بس للأسف كان متاكل، فهنحتاج نصنع حوض تاني بديل ينزل جوا منه عشان خاطر الصرف طبعا ما ينزلش في الأرضية وبهدل الدنيا كده، بحيث المياه الزيادة تصرف في الصرف الطبيعي خلاص بتاعه. أنا هنا باخد مقاس الحوض عشان أصنع واحد بديل وهنحطه مكانه، وفي نفس الوقت هنصنع الشلال مكان الجزء اللي باظ. إن شاء الله نحاول نصنع حاجة جميلة تكون ستانلس ستيل بإذن الله، بحيث تبقى حاجة نظيفة وكويسة، وإن شاء الله هركبها ونشوفها بعضنا بإذن الله لما بركبها. السلام عليكم.